السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، على بركة الله نبدأ هذه الليلة إن شاء الله ونكومونس المؤلف ديالنا الثالث والأخير لو بير غوريو، الأب غوريو، لو بير غوريو. l'auteur s'appelle Honoré de Balzac. Donc là كاينة واحد دو ناقصة، Honoré de Balzac, d'accord. C'est Honoré de Balzac. Donc Honoré, نعقلوا على الاسم مزيان. Donc, pardon, donc c'est Honoré, d'accord, Honoré de Balzac. Voilà, donc il manque un 2, donc c'est Honoré de Balzac. D'accord. Alors, Honoré de Balzac est un grand romancier français du 19e siècle. Donc, هو روائي كان تخصص في كتابة الرواية. Un grand romancier وعملاق الأدب الفرنسي ديال القرن التاسع عشر du 19e siècle. Il est né à Tours, c'est une ville française. Il est né à Tours en 1799, donc خلق في Tours في 1799, est mort à Paris en 1850 ومات توفى في باريس في 1850. Parmi ses œuvres من بين مؤلفاته هو كتب عشرات الروايات اللي جمعها في لا كوميدي هيومان. حنا غادي نذكروا فقط لو كولونيل شابير اي اوجيني غراندي، انا هادو اللي جاوني ساهلين يعني في الحفظ. لو كولونيل شابير اي اوجيني غراندي، دونك هادو بجوج اسماء اشخاص. Le Père Goriot est un roman réaliste publié en 1835. Alors là, c'est le genre littéraire. النوع الأدبي ديال هاد الرواية هادي لو بير غوريو، النوع الأدبي هي رواية واقعية. C'est un roman. À quel genre littéraire appartient-il? C'est un roman réaliste. عندنا Candide qui est un conte philosophique. عندنا Il était une fois un vieux couple heureux qui est un roman. C'est un roman maghrébin, d'accord, contemporain, عصري. عندنا Le Père Goriot, c'est un roman, mais c'est un roman réaliste, d'accord. La date de publication, c'est 1835. Ça fait donc هذه كانت المقدمة العامة، ديك لو تابلو، ديك النقطة الأولى اللي خاصها تكون في الجيب ديالنا. دونك عندنا الاسم ديال الكاتب Honoré de Balzac, d'accord. C'est un romancier. عندنا le siècle, c'est le 19e siècle. La date de naissance, la date de décès et le lieu. Date de naissance 1799. La date de décès تاريخ الوفاة 1850. مكان الجديد تور. مكان الوفاة باريس. جوج ديال العناوين من غير لو بير غوريو، لو كولونيل شابير اي اوجيني غراندي، d'accord. التيار الادبي الذي تنتمي اليه كينتمي ليه هذه الروايه، تنتمي الى هذه الروايه هو التيار الواقعي. تاريخ النشر هو 1835، وهذه هي النقطة اللي كتكون كندخلوا بها في جيبنا كما قلت الامتحان إن شاء الله. Alors, résumé du roman. دابا غادي ندخلوا في الصح. Alors, Rastignac est un jeune homme de petite noblesse. Donc عندنا جوج ديال الشخصيات رئيسية في هذه الرواية هذه. عندنا لو بير غوريو وعندنا غاستينياك، Eugène de Rastignac. شكون هو غاستينياك؟ est un jeune homme de petite noblesse. هو واحد الشاب، d'accord، من النبلاء، لا نوبليس، ولكن ماشي ديك النبلاء اللي هما أغنياء، هما النبلاء ديال الضاحية الباريزية، ديال البادية، اللي بقاو عندهم الاسم ديال النبلاء ولكن مبقاش عندهم الفلوس، يعني فقراء. une petite noblesse. Il vient à Paris espérant y rencontrer la fortune. Donc غادي يجي لباريس باش يكمل الدراسة ديالو في الحقوق. Il va venir à Paris pour continuer pour faire des études de droit، باش يدير دراسة في الحقوق. أنا ملي كنعطيكم هاد التفاصيل لأن كتحتاجوها نهار الامتحان pour faire des études de droit، وفي نفس الوقت غادي يجي لباريس لأن عنده الأمل أنه يعني يصادف فيها الثروة، وأنه يدير فيها الثروة la fortune. Mais il n'a ni l'argent ni la connaissance de la société parisienne nécessaire. ولكن هو هذا غاستينياك، Eugène de Rastignac، ما عنده لا الفلوس ولا المعرفة بالمجتمع الباريزي، يعني الضرورية، هذه المعرفة الضرورية اللي غتسمح ليه بأنه يدير الثروة.
حنا بشوية بشوية غادي نجيو يعني للمجتمع الفرنسي الباريزي في القرن التاسع عشر، وغادي حنا غادي نجيو لهاد التفاصيل بشوية بشوية. Une de ses cousines lointaines, Madame de Beauséant, une des dernières grandes dames, le prend sous son aile. Donc هنا دابا حنا كندخلوا للمجتمع الفرنسي ديال القرن التاسع عشر، وغندخلوا للطبقات ديال النبلاء. اي واحد باغي يدخل لديك المجتمع ديال النبلاء، ديك الطبقات ديال النبلاء، الا ما كانش منهم كخص شي واحد اللي يدخلو، شي واحد اللي يدخلو تحت جناحو الا بغينا نقولوا. شكون اللي غادي يدير اوجين دو غاستينياك تحت جناحو؟ واحد اون كوزين لوانتين، يعني واحد بنت خالو ولا بنت عمو، داكوغ. لوانتين شكون هي؟ مدام دو بوسيون، داكوغ. هي من بين يعني النبلاء، داكوغ، ديال باريس، وكتجيه وهي اللي غادي تمكنو، هي اللي غادي تحميه الا بغينا نقولوا، غديرو تحت جناحها الا بغينا نقولوا حيت من العائله، وغادي تمكنو من انه يدخل لهاد الطبقه الاجتماعيه. دونك لو برون سو سون ايل، يعني غديرو تحت جناحها. هنا عندنا اون ميتافور pour l'aider à appréhender ce monde qu'il ne connaît pas. دونك هي اللي غتعلمو الخطوات الاولى باش يدخل لهاد المجتمع الباريزي، لهاد الطبقه الاجتماعيه اللي هو ما عنده عليها حتى شي معلومات. Grâce aux femmes, il va apprendre les mœurs de cette société pervertie. بفضل النساء، لان اوجين دو غاستينياك il est jeune, il est beau، دونك غادي يتقرب من النساء. المدخل اللي غادي يختار هو النساء. غادي يتعلم يعني الاخلاق ديال هذا المجتمع هذا، ديال هذه الطبقه الاجتماعيه بيرفيرتي اللي منحله. et en s'adaptant parviendra à en gravir les échelons. وهو كيتاقلم مع هاد الطبقة الاجتماعية اللي هي يعني عندها يعني منحلة أخلاقيا، يعني داكوغ. غادي يتأدابطا مع ديك الانحلال الأخلاقي ديالها، غادي يسمح في القيم والمبادئ ديالو، لأنه عنده واحد الهدف أنه يتسلق الدرجات ديال المجتمع. لي زيشلون هما الدرجات، دونك الهدف ديالو عنده هو الغاية تبرر الوسيلة. دونك غادي يتأدابطا، هي غيتأدابطا، يعني غادي يتكيف، غادي يتأقلم مع ديك المجتمع المنحل، وغادي يبقى غادي باش يوصل للهدف ديالو. ولكن cependant dans ce monde déluré, un homme, le père Goriot, est l'emblème même du désintéressement. ولكن وسط هذا العالم هذا غادي نلقاو واحد الشخصيه اخرى ثانيه اللي هي بطله في القصه، اللي هو لو بير غوريو، اللي هو يعني l'emblème même du désintéressement. Il se sacrifie pour ses filles. غادي يبان لنا واحد الشخصيه اخرى يعني اللي كتسامبوليزي يعني الهذا العكس ديال اوجين دو غاستينياك، واحد الشخصيه اللي ما كتهتمش بزاف بالمال، واللي غادي تضحي بكل شيء من اجل بناتها. يعني هاد الشخصيه ديال لو بير غوريو كانت الزوجه ديالو توفات وبقاو صغيره، وبقاو عنده جوج ديال البنات، داكوغ. وغادي يضحي بحياته كلها وبالثروه ديالو كلها من اجل بناته بجوج، كي en retour ne lui offre que le mépris. ولكن يعني هاد البنات ديالو غادي يردوا ليه هاد الاهتمام ديالو وهاد التضحيات ديالو غير بالازدراء وبالاحتقار. غاستينياك اللي هو هاد لو جون touché par le dévouement de ce père pour ses filles et voyant comment ces dernières le traitent, comprend cependant que, malgré lui, il devra s'adapter aux coutumes de ces gens et agir comme eux pour parvenir au sommet. دونك هنا غاستينياك، لان غاستينياك غيكون كيعيش في نفس المكان اللي فيه لو بير غوريو، وغادي يتاثر بزاف. توشي اتر توشي يعني غادي يتاثر بزاف يعني بلو ديفومون ديال هذا الاب، يعني بهذاك الوفاء والتضحيه ديال الاب مع بناته، داكوغ. وغيشوف كيفاش انه غيبقى يضحي حتى لاخر لحظه مع بناته، وغادي يشوف كيفاش بناته كيعاملوه قبيح، داكوغ. ولكن مع ذلك واخا غادي يشوف يعني داك الجانب الاخلاقي الزوين في الاب، ومع ذلك غادي يفضل، داكوغ، انه يتادابط مع العادات ومع الاخلاق الخايبه ديال هذوك المجتمع الارستقراطي، داكوغ. علاش؟ لان هذوك الاخلاق الخايبين وهذيك النفعيه والانتهازيه هي اللي غادي تمكنو من انه يوصل للقمه، داكوغ، pour parvenir
au sommet. Donc هذا كان ملخص عام. دابا نشوفوا القصة بالضبط ببعض تفاصيلها. L'histoire. À la fin de l'année 1819 donc حنايا بالزاك غادي يمشي بينا في القصة لباريس ديال 1819. دابا حنا غادي نحطوا راسنا في باريس في 1819 وبالضبط في لا ميزون فوكي près du Panthéon يعني واحد المكان في فرنسا سميتو لو بانتيون. داكوغ. à Paris في باريس دونك حنا في باريس في 1819 près du Panthéon. داكوغ. هاد لا ميزون ديال مدام فوكي شكون فيها؟ abrite plusieurs pensionnaires. دونك هادي دار من عدة طوابق فيها بزاف ديال الناس كاريين كل واحد كاري بيت ولا ايطاج. داكوغ. plusieurs pensionnaires بزاف ديال الكراي dont certains ont un comportement assez mystérieux. البعض ديال السكان ديال هذا المنزل هذا يعني عندهم واحد التصرفات شويه غريبه. D'accord. Parmi eux, un certain monsieur Vautrin et un vieillard, le père Goriot. Donc خصنا نعقلوا شويه على الاسماء. لو بير غوريو عاد دابا شفناه، دابا غنحفظوا الاسم الثالث اللي هو monsieur Vautrin. دونك عندنا لو بير غوريو، عندنا غاستينياك وزدنا الاسم الثالث دابا monsieur Vautrin. D'accord. Deux jeunes gens contrastent par leur fraîcheur avec la masse des habitués. Victorine Taillefer, une orpheline, et Eugène de Rastignac, un étudiant. احنا غادي نزيدو دابا الشخصية الرابعة شكون هي؟ فيكتورين تايلفر. داكوغ. دونك عندنا جوج ديال الشباب من بين السكان ديال هاد لا بونسيون. شكون هما؟ Eugène de Rastignac اللي شفناه الفوق البطل ديال القصة، لو جون étudiant en droit، وعندنا Victorine Taillefer اللي هي une orpheline واحد اليتيمة. D'accord. Et voilà. D'accord. Voilà. Un étudiant هو طالب. Donc c'est Rastignac qui perce le mystère du père Goriot grâce à sa cousine la vicomtesse de Beauséant qui l'incite au mystère du grand monde. Donc هاد le père Goriot يعني عايش واحد النوع من اللغز، عايش تما في ديك لا بونسيون. داكوغ. وهي لا بونسيون هي واحد الدار كيف ما قلنا ديال مولاتها، وديك مولاتها كتكري البيوت، وهادوك الناس اللي كاريين البيوت كياكلوا مع بعضياتهم تما. دونك كيكونوا كاريين البيت بحال شي اوتيل صغيور. داكوغ. وكياكلوا كيشاركوا الوجبات مع بعضياتهم. داكوغ. وكان لو بير غوريو كيبان اوجين دو راستينياك، نعقلوا على هذا الاسم اوجين دو راستينياك اللي هو البطل كما قلنا، كان كيبان ليه غريب. واوجين كان كيبان ليه بان لو بير غوريو في الغالب عنده شي سر مخبيه. وهاد مدام دو بوسيون اللي قلنا هي بنت عمو ولا بنت خالو ديال غاستينياك هي اللي غادي تحكي ليه يعني الاخبار ديال هاد لو بير غوريو. داكوغ. دونك غادي تصبروا معايا ومن بعد غادي تبان لكم الاحداث مزيان. كي لانسيت او ميستير دو غران موند، حنا قلناها قبيله، قلنا بان هاد لا كوزين ديالو هي اللي غادي كي لينيسي با كي لانسيت باردون كي لينيسي هي اللي غادي تعلمو. انيسيي يعني سي تال كي فا لوي ابروندر، غادي تعلمو كيفاش يدخل لهاد العالم الارستقراطي. غوريو دونك هي غتحكي ليه القصه ديالو. شنو غتقول ليه؟ غوريو سي رويني بور سي في، غتقول له كيفاش ان غوريو يعني افلس وضحى بالثروه ديالو كلها من اجل البنات ديالو. نعقلوا عليهم جوج ديال البنات، شنو سميتهم؟ اناستازي ها هي اناستازي اي دلفين. ها هي اناستازي ودلفين. ها اناستازي دو ريستو حيت تزوجات بمسيو دو ريستو. داكوغ. اناستازي دو ريستو الاسم حنا كنعرفوا بان يعني في الغرب ملي كتزوج المراه بالراجل كتاخذ الاسم ديال الزوج ديالها. دونك اناستازي دو ريستو واختها دلفين دو نوسانجين. داكوغ. Mais celle-ci le tient à l'écart بالرغم من أن الأب أفلس من أجل بنتيه وضحى بكل شيء، ولكن celle-ci اللي هما البنات il le tient à l'écart يعني ما مدخلينوش في الحياة ديالو، مهمشينو il le marginalise. وحنا غادي نشوفوا بأن من بين يعني أهم المواضيع اللي عندنا في لو بير غوريو اللي هو تعامل يعني الأبناء مع الآباء. elles ont honte de leur père يعني مع الوقت ولا بحال باهم يعني كيحشم بهم، يعني ماشي من نفس المستوى الاجتماعي ديالهم. enrichis sous la révolution dans la fabrication des pâtes alimentaires. الاب غوريو
هو ماشي ان نوبل، هو سي ان بورجوا. هذوك من بين ديك الناس اللي اغتنوا، اللي كونوا ثروه. يعني مني صعدت يعني ديك الطبقه البرجوازيه في فرنسا، اللي كان عندهم الفلوس ولكن ما كانش عندهم يعني لو تيتر ديال النبلاء. فهو كان عنده تجاره ديال لي بات اليمونتير اللي هما العجائن. دونك حيت هادو دي ديتاي كيطيحوا لكم نهار الامتحان. دونك لو بير غوريو كانت التجاره ديالو في لا فابريكاسيون دي بات اليمونتير، كان كيصنع العجائن يعني سباغيتي والشعريه وداكشي. فوتخا هذا شخصيه من الشخصيات اللي عايشه في ديك لا بونسيون في ديك الدار. révèle cyniquement à Rastignac les rouages de la société et les moyens de parvenir. donc هاد فوتخا هذا من بين الشخصيات حتى هي يعني اللي هي غريبه واللي هي انيغماتيك كاينه في ديك لا بونسيون. غادي يكون غادي يبان ليه في اوجين دو راستينياك الطموح ولا انه باغي ينجح في المجتمع وداك الشيء، وغادي يبغي يكون هو المعلم ديالو. غادي يبغي حتى هو يعلمو هادوك لي غواج دو لا سوسيتي، ديك القوالب اونتر كيمي الا بغينا نقولوا ديال المجتمع وديال الطبقه الارستقراطيه. وغادي يبغي يوريه يعني الوسائل باش يوصل، الا باغي يوصل للنجاح يوصل للقمه يدخل طبقه النبلاء، يقول له راه ماشي القيم والمبادئ والاخلاق هي اللي غتوصلك. غادي يبغي يقول له راه خصك تكون تعلب وخصك تسمح في الاخلاق والقيم الا كنتي فعلا باغي دير بلاصتك في وسط هادوك الناس. Il veut faire sa fortune et le pousse à épouser mademoiselle Taillefleur. غادي يبغي يعاون اوجين دو غاستينياك. دونك هاد فوتخا غادي يبغي يعاون غاستينياك انه يدير الثروه، غيبغي يعاونو يدير الثروه ويعطيه منه النصيب ديالو. ولكن غيقترح عليه هو واحد الحل. اشنا هو؟ حنا قبيله قلنا بان من بين السكان ديال لا بونسيون كاينه هاد مادموزيل تايلفور. شكون هي هاد مادموزيل تايلفور؟ غنعقلوا عليها لان من بعد غادي تجينا. هاد مادموزيل تايلفور هي في الحقيقه ماشي يتيمه، هي باها نكرها. اسكو سي كلير؟ داكوغ. هادي باها نكرها. علاش؟ لان شك في البنوه ديالها، وباها لاباس عليه شك في البنوه ديالها وطردها من الدار وعطات الثروه ديالو كلها لخوها. اسكو سي كلير؟ دونك هي عايشه مع الخادمه ديالها في هاد لا بونسيون، يلاه عندها باش كتعيش. دونك شنو غادي يقترح هاد فوتخا؟ شنو غادي يقترح على غاسينياك؟ غادي يقترح عليه انه يتزوج مادموزيل تايلفور. اسكو سي كلير؟ لان الاب ديالها مات، خوها ورث لهذا الثروه كلها، فهو قال له انا غادي نتكلف نقتل خوها. الا قتلت خوها هي غادي تورث الثروه كامله، الا تزوجتي انت بها ديك الثروه غادي ترجع لك ولكن عطيني منها واحد النصيب. في الاول اوجين دو غاستينياك غادي يرفض، غيقول له انا هادشي ماشي من المبادئ ديالي، ماشي من الاخلاق ديالي. هي باش فوتخا غادي يضحك عليه مزيان، يقول له بان راه ماشي هكا، الا كنتي باغي تنجح راه ما غتنجحش بالقيم وبالمبادئ. داكوغ. دونك انا شويه شويه كما قلت لكم غادي تولفوا الاحاديث. دابا خلينا كولديد وخلينا بوشعيب ودخلنا في حاجه وحده اخرى. dont il s'arrange pour faire tuer le frère en duel afin de lui rendre la disposition d'un riche héritage. واش اللي قلت لكم عاد دابا. غاستينياك refuse de le suivre. donc غاستينياك في الاول غادي يرفض انه يمشي معاه في هذا البلان. il s'engage dans une relation amoureuse avec Delphine. كيفضل انه يمشي في واحد العلاقه عاطفيه مع بنت غوريو دلفين. وبنت غوريو دلفين ياك مزوجه. دونك هنا باش قلنا بان حنا ديك المجتمع الارستقراطي، ديك المجتمع ديال النبلاء كان فيه بزاف ديال الخواضات وبزاف ديال المشاكل الاخلاقيه. داكوغ. لان كانت الزواجات ديال المصالح، كنا كنلقاو الرجال عندهم علاقات غير شرعيه كلشي، لان c'était des mariages arrangés. donc la plupart des mariages dans la noblesse c'était des mariages arrangés. un mariage arrangé. شنو هو ان mariage arrangé؟ هو داك الزواج اللي كيكون مرتب ما بين العائلات ديال النبلاء. باش شفنا كونديد، شفنا كيفاش ان خو كونيغود ما بغاش يزوجها لكونديد، حتى لاخر لحظه ما بغاش يزوجها ليه، لان النبلاء كانوا كيبغيو يبقاو مع بعضياتهم.
كيزوجوا مع بعضياتهم كيبقاو غير مع بعضياتهم. اسكو سي كلير؟ دونك كانوا النبلاء من الاول كي ارونجيو لي مارياج، هاد البنت غتزوج مع هاد الود وهاد الود غيتزوج مع هاد البنت، سكيفي ان ما كانوش في الغالب الاحيان هادوك الزيجات كيصدقوا. ديك لي مارياج ما كانوش كيصدقوا لان ما كانوش كيبغيو بعضياتهم، ما كانوش كانوا يعني زيجات ديال المصلحه، لي زانتيري، pour préserver les intérêts et pour préserver هاد les intérêts s'il vous plaît. هنا راه كاينه اكسون سيركونفلكس ولكن ما عنديش هنايا في الكلافي. pour préserver les fortunes، باش كيحافظوا على لي فورتون، باش لي فورتون ما كيتقسموش وما كيمشيوش الثروات والاسم كذلك. داكوغ، باش الثروه المصالح والاسم ما كيمشيش لو نون اوسي ولو تيتر دو لا نوبليس. دونك في الغالب كانوا كيطيحوا في لادولتير اللي هو الخيانه، كانوا كيطيحوا في لادولتير. كانوا عندهم يعني المراه كتكون عندها حياه وحده اخرى، والراجل كتكون عنده حياه وحده اخرى، وما عندهمش اشكال. لادولتير اللي هو الخيانات الزوجيه لعلك ترضى في المجتمع يعني الارستقراطي ديال النبلاء في ديك الوقيته هذيك. دونك هنايا قلنا ها هو غاستينياك غادي يدخل في واحد العلاقه عاطفيه مع دلفين. داكوغ. Une enquête révèle que Vautrin est un ancien forçat. من بعد حنا غادي ندخلوا مع الاحداث. هاد فوتران اللي عايش معاهم في لابونسيون غادي يكتشفوا مع الوقت بان هاد فوتران اللي هو غريب وهذا غادي يعرفوا بانه هو مسجون محكوم بالاحكام الشاقه. داكوغ. هارب، ان فورسا. دونك ان فورسا، شنو هو ان فورسا؟ ان فورسا هو un condamné aux travaux forcés. Un forçat, c'est un condamné هو محكوم بالأعمال الشاقة. C'est un condamné aux travaux forcés. Aux travaux forcés. Un condamné aux travaux forcés محكوم بالأعمال الشاقة. Donc c'est un bagnard en fin de compte. يعني هذا سجين. D'accord. وهرب. Il s'est enfui de prison. هاد فوتران هذا. D'accord. غادي يعرفوا بأن c'est un ancien forçat. On vient l'arrêter. وغادي في القصة غادي يجيو البوليس من غادي يسوقوا الخبر وغادي يجيو باش يلقاو عليه القبض. D'accord. Au moment où il croyait pouvoir quitter la pension, d'accord, Goriot est frappé à mort en apprenant brutalement la situation familiale et financière désastreuse de ses filles. في الوقيته اللي لو بير غوريو غادي يبغي يعني يترك فيها لا بونسيون، لان غادي يعرف بان غاستينياك اللي ساكن معاه في لا بونسيون عنده علاقه حب مع بنته. هو غادي يبارك هذه العلاقه لان غادي يعرف بان بنته تعيسه مع الزوج ديالها. فغادي وغادي يشوف غاستينياك شاب ظريف ومزيان وكيهتم به في لا بونسيون وداكشي. غادي يقترح عليهم ان بديك الاموال اللي بقات ليه الاخرانيه غادي يشري لهم ان ابارتمون على اساس انهم يعطيوه فيه غير بويات صغير ويعيشوا يعني في سلام. يعني قابل ان بنته تعيش يعني الخيانه الزوجيه وهو يباركها. المهم ان بنته تكون سعيده. وهنا غادي نهضروا على ان لو بير غوريو كيفاش ان في ديك الحب ديالو السلبي مشى بعيد لدرجه انه ولا كيقبل يعني المنكر من بناته، كيقبل الانحطاط الاخلاقي من بناته. المهم هو انهم يكونوا يعني سعيدات. داكوغ. هذه من بين الامور اللي غنناقشوها من بعد ان شاء الله. داكوغ. دونك غادي يقرر انه يمشي معاهم باش يسكن معاهم في هذيك الدار. تما غادي يمرض. علاش غادي يمرض؟ لان غادي يسيق الخبر، غادي يعرف بان بناته بجوج كيعيشوا واحد الوضعيه ما. هو اللي كان كيسحب له بانه زوجهم ودار لهم واحد الزواج زوين وزوجهم بالنبلاء وداكشي. غيعرف بان عليهم ديون كثيره وبانهم عايشين يعني في الشقاء. وغادي يحس بانهم ما نجحوش لا ماديا ولا عاطفيا. وهذه القضيه غتاثر عليه بزاف وغادي يمرض فيها. داكوغ. فوالا إلي فرابي ا مور. هذا غادي ياثر عليه على الصحه ديالو وغادي يشد الفراش وغادي يمرض. داكوغ. فوالا كي لوي ريكلام سون نيد سون ميناجمون. وغادي يجيو عنده البنات بجوج كلهم باقيين طامعين فيه وباقيين طامعين يعني واخا هو مبقى عنده والو باقيين طامعين في داك الشيء الاخراني اللي باقي كيعيش به. غاستينياك اسيست سول ا لونتيرمون دو فييار. غادي يبقى مريض ما غايجيوش حتى يزوروه. وغادي يقابلوا غاستينياك هو واحد صاحبو معاهم تما كيقرا في الطب
كلية الطب غادي يبقاو مقابلينو حتى غادي يموت، واخا غادي يموت ما غايجيوش بناتو حتى الجنازة ديالو حتى الدفن ديالو. فقط غاستينياك وصاحبو puis lance un défi à Paris à la société. من مور ما غيدفن غاستينياك لو بير غوريو غادي يقول لباريس ها انا لك، يعني غادي يجي واحد التحدي وغادي يبغي يعني غادي يدخل يعني المجتمع الارستقراطي بدون اخلاق بدون قيم، غادي يرفع واحد التحدي. لانسي ان ديفي هو انه غادي يرفع واحد التحدي للمجتمع الباريسي، يعني انا وانت، يا اما انا يا اما انت. الوغ مانتنو هذا كان هو واحد ليستواغ اون غرو. دابا لو ريزومي ديتاي، كنتمنى انكم تكونوا يعني ما تالفينش بزاف لحد الان. هي احداث يعني جديده واسماء جديده، ولكن ان شاء الله بشويه بشويه غادي نتبعوها. الوغ دابا الان لو ريزومي ديتاي، دابا غنمشيو في التفاصيل عاوتاني شويه. ولاحظتوا انا بالعاني داير لكم هذا الشيء غادي بالتدرج باش بشويه بشويه كتستوعبوا الاسماء والاحداث. الوغ القصه، لو رومان. لو بير غوريو كومونس ا باريس ا لوتون 1819. دونك هنا لو رومان لو بير غوريو ماشي الاسم، هذا ماشي الشخصيه، الروايه. كومونس ا باريس، دونك القصه ديال لو بير غوريو كتبدا في باريس في خريف 1819. D'accord? Dans la pension Vauquer, ou bien Vauquer, d'accord? Rue Nièvre Sainte-Geneviève, 7, voilà, donc هاد la pension كاينه في la rue Nièvre Sainte-Geneviève. شكون ساكن في هاد la pension؟ 7 pensionnaires، 7 ديال السكان اللي كاينين تما habite ensemble، ساكنين مع بعضياتهم. شكون هما؟ عندنا مادموزيل ميشنو، داكور، عندنا فيكتورين تايلفر، عندنا مدام كوتور، عندنا مسيو بواري، عندنا بيونشون، عندنا فوتران، عندنا اوجين دو راستينياك et le père Goriot. Rastignac, ها هو اللي قلنا البطل، est un beau, jeune et ambitieux homme qui vient d'une famille noble à Charente. لاحظتوا حنا غاديين دابا بشويه بشويه كنزيدوا كنتوسعوا في المعلومات. لاحظتوا اذا شكون هو غاستينياك؟ قلنا il est beau, il est jeune et ambitieux. donc هو واحد الشاب جميل وطموح، ambitieux qui a des ambitions. donc ambitieux c'est-à-dire qui a des ambitions. on dit avoir des ambitions. شنو هي avoir des ambitions؟ هي انسان عنده طموحات. avoir des ambitions. On dit avoir, pardon, avoir. Avoir des ambitions. Les ambitions هما الطموحات. والadjectif هي ambitieux. On dit être ambitieux. Là pour une fille, être ambitieuse. Être ambitieux. On dit je suis ambitieuse. Vous êtes ambitieux, vous, en ce moment, puisque vous êtes en train de préparer votre baccalauréat, n'est-ce pas? Donc, vous espérez avoir votre bac, n'est-ce pas? Donc, vous êtes ambitieux, n'est-ce pas? Donc, être avec accent circonflexe, bien sûr, ici. Être ambitieux. Donc, avoir des ambitions ou bien être ambitieux. OK? Donc, نرجعوا. Alors, شكون هو؟ قلنا غاستينياك، Eugène de Rastignac. شكون هو؟ Il est jeune, il est beau et il est ambitieux. طموح. Homme qui vient d'une famille noble. donc هو واحد الشاب اللي جاي من أسرة نبيلة اللي كتعيش كما قلنا في الضاحية ديال باريس à Charente. Il arrive à Paris pour faire ses études de droit et trouver fortune. كما قلنا هو جا لباريس لسببين. جا باش يكمل الدروس، باش يدير الدراسة ديالو في القانون pour faire des études de droit، وفي نفس الوقت باش يدير الثروة. Sa famille n'a plus d'argent. donc عيلته ما بقاش عندها الفلوس. mais il utilise son ancien nom aristocratique pour s'intégrer dans la haute société parisienne. إذن هو غيستعمل الاسم ديالو الارستقراطي Eugène de Rastignac. علاش؟ pour s'intégrer، باش يدخل في la haute société parisienne. هاد المصطلحات نعقلوا عليها، يعني المجتمع الراقي الباريسي، المجتمع ديال النبلاء، la haute société parisienne. Grâce à sa tante, Madame Bossillon, il est invité à l'un des bals où il commence à faire la connaissance des femmes bien placées dans la société. Madame Bossillon donne à Rastignac un conseil
pour monter en haute société, savoir arriver par les femmes. Donc مدام بوسيون غتعطيه أهم نصيحة يعني في حياته اللي غادي تمكنه من أنه يحقق الأهداف ديالو. أشنا هي؟ pour monter en haute société، باش يقدر pour gravir les échelons كنقولوا، باش يصعد السلالم. pour gravir، on dit gravir les échelons. Gravir les échelons. On dit gravir les échelons. شنو هما les échelons؟ gravir les échelons، monter les échelons. Gravir c'est-à-dire monter. Gravir c'est-à-dire monter. C'est-à-dire monter. D'accord? gravir monter les échelons يعني باش يصعد السلم هنا الاجتماعي. Alors pour gravir les échelons d'accord de la haute société يعني ديال المجتمع الراقي، شنو هو الحل ديالو؟ كيفاش غادي يدير يطلع؟ باياش غادي يطلع؟ arriver par les femmes. Donc le moyen c'est utiliser les femmes، employer les femmes. غادي يستعمل النساء. Le plus vieux pensionnaire est le père Goriot. d'accord؟ يعني اكبر واحد في السن من الساكنه ديال هاد لا بونسيون ديال فوكي هو لو بير غوريون. شكون هو لو بير غوريون؟ il a fait son argent comme fabricant de pâtes pendant la révolution. اذا هذا يعني دار الثروه ديالو كصانع ديال العجائن كما قلنا اثناء الثوره الفرنسيه. الثوره d'accord؟ actuellement حاليا il vit dans la pauvreté، ولكن حاليا هو كيعيش في الفقر. علاش؟ parce qu'il donne toutes ses richesses à ses deux filles، لأنه عطى كاع الثروات ديالو لمن؟ لبناتو بجوج. d'accord؟ il le fait pour assurer leur bonne place dans la haute société. علاش عطى الفلوس ديالو كاملين تقريبا لبناتو؟ باش يمكنهم من انهم يديروا بلاصتهم في المجتمع الراقي، وبغى ان بناتو يعيشوا احسن عيشه. دونك كنهضروا على لا هوت سوسيتي، المجتمع الراقي. غوريو a une très bonne relation avec Rastignac. دونك في لا بونسيون غوريو مع غاستينياك عندهم واحد العلاقه جد طيبه. et Rastignac reste avec lui jusqu'au moment où Goriot mort. pas mort non، ما ديروش هنا mort، غادي ديروا meurt. D'accord? Donc Rastignac, il va rester avec lui jusqu'au moment où Goriot meurt. Meurt, s'il vous plaît, ماشي mort. Meurt. Jusqu'au moment où Goriot meurt, au présent. غتكتبوا jusqu'au moment où Goriot meurt, s'il vous plaît. Meurt. يعني عندنا هنا le présent de narration. Ça fait meurt. Rastignac a commencé à monter l'échelle de la société avec la comtesse Anastasie de Restaud, la fille aînée de Goriot. Donc في الأول غادي يتلاقى مع أناستازي دو ريستو. شكون هي أناستازي دو ريستو؟ قلنا قبيله هي البنت الكبيرة، البنت الكبرى ديال غوريو. d'accord؟ Elle est bien mariée avec le comte Restaud qui vient d'une famille aristocratique. donc Rastignac في الأول غادي يدخل المجتمع الراقي بصحبة أناستازي دو ريستو اللي تعرف عليها في واحد الحفل. داكوغ؟ شكون هي أناستازي دو ريستو؟ البنت الكبرى ديال غوريو. Elle est bien mariée avec le comte Restaud، هي مزوجة بلو كونت ريستو اللي هو جاي من عائلة أرستقراطية. أناستازي a un amant، كيف ما قلت لكم قبيلة يعني هكا كان عايش المجتمع الاوروبي يعني الارستقراطي وديال النبلاء في ديك الوقيته. هاد اناستازي عندها عاشق ديالها انامون، لا حول ولا قوه الا بالله، لو دوندي ماكسيم دو تراي. دونك هي عندها عاشق ديالها وراجلها غتلقى حتى هو ان دوندي. شنو هو لو دوندي؟ لو دوندي هو داك الشاب الجميل الصغير سنا اللي كيكون كيعيش مع شي سيده كبر منه شي شويه في السن وكتكون كتصرف عليه. داكوغ؟ كيتسمى ان دوندي. وكانت واحد الظاهره موجوده في الطبقه الارستقراطيه، كيكون زوين وكيكون كيهتم بالمظهر ديالو باللباس ديالو وكلشي، وكيكون كيمشي مع السيده للحفلات للسهرات وكيعيش معها يعني في لي مومون انتيم. دونك عندها ان امون سي لو دوندي ماكسيم دو تراي كي ديبونس تو سون ارجون او جو. وهذا العاشق ديالها كاع الفلوس اللي كتعطيه كيمشي يصرفها فاياش؟ في القمار، او جو.
au jeu هي في القمار. Après elle, Rastignac commence une relation avec Delphine. من مور بعد المشاكل اللي طراو مع اناستازي، غاستينياك عاوتاني غادي يمشي يبدا يخرج مع اختها دلفين دو نوسانجين. داكوغ، نوسانجين هنا او سيل فو بلا ماشي او هنايا. داكوغ، لا جون في دو غوريو غادي يولي يخرج مع بنتها الاخرى اللي صغر منها. elle est aussi bien mariée avec le banquier نوسانجين. داكوغ، دونك هنا عاوتاني حتى هي مزوجه مزيان، دونك باهم حرص على انه يزوجهم زواجات مزيانين. اسكو سي كلير؟ داكوغ، bien marié avec le banquier، زوجها بواحد رجل يعني لاباس عليه يعني صاحب بنكه، ان banquier، le banquier نوسانجين. داكوغ، هنايا qui vient de la classe bourgeoise، واخا جاي من لا كلاس bourgeoise ولكن دار بلاصتو في المجتمع الراقي. Rastignac accompagne Delphine au théâtre et passe pas des bons moments, de bons moments avec elle, et elle soutient l'ambition de Rastignac. وهي واقفة معاه يعني باغا يعني توصل معاه لأنه ينجح في الدخول للمجتمع الراقي. De l'autre côté, Goriot est très content de leur relation. من جهة أخرى donc le père Goriot فرحان بهذه العلاقة ما بين دلفين Eugène, d'accord, et leur achète un petit appartement dans la pension. وغادي يشري ليهم واحد appartement صغير. À la pension, le criminel votera un plan pour donner à Rastignac ce qu'il veut. كما قلنا قبيله، هاد فوترا qui est un criminel قتال، لاحظ كيف ما قلنا، لاحظ في الكومبورتمون وفي العينين وفي التصرفات ديال غاستينيك انه طموح، انه شاب طموح، وانه باغي يوصل. داكوغ، وغادي يبغي يعطيه بلان كيف ما قلنا باش يعاونو يوصل. Vautrin veut tuer le frère de Victorine Taillefer, une autre pensionnaire. هي باش غادي يعطيه البلان انه يقتل كما قلنا خوها ديال فيكتورين باش هي تورث الثروه. Quand il sera mort, elle héritera de tout l'argent familial. Rastignac peut l'épouser et avec son nom et sa fortune, il peut entrer dans la haute société. قال له انت غادي تتزوج بها وهكذا غادي تورث الثروه والاسم، لان ملي غتزوج بنبيله فانت غتولي من النبلاء. Mais il s'oppose à cette idée. Donc Eugène de Rastignac refuse cette idée. Et finalement, Vautrin finit par se faire arrêter. ولكن Vautrin في جميع الأحوال في الآخر غادي يلقى عليهم القبض. Le père Goriot fait tout pour ses filles et continue de leur donner tout ce qu'il peut. كيف ما قلنا قبيله، le père Goriot كيدير أي حاجة من أجل بناته، يعني ما كيرفض ليهم حتى شي حاجه. وهذه حنا غادي نشوفوها في التحليل من بعد كيفاش ان هذه المساله هذه هي اللي خسرت ليه البنات. لو فيت دو ترو غاتي، ها، لورسكون دون تو، هذه من بين المواضيع اللي كطيح في الامتحانات. لو فيت دو دوني تو، لو فيت دو غاتي، ها، ترو غاتي، ها، غاتي افيك سي فو بلي افيك ان هنايا باكسون سيركونفلكس، داكور، باكسون شابو. غاتي هي ملي كنبقاو نفشوا بزاف الابناء اللي حنا كنخرجوا عليهم في الحقيقه. D'accord? فينا هي. Oui, et continue de leur donner tout ce qu'il peut. باقي مستمر واخا هما كيتعاملوا معاه يعني بديك الطريقه ديال الاحتقار وهاملينو وما كيزوروش وداك الشيء، وهو مازال فيما كيحتاجوا في شي حاجه، فيما كيبغيو شي حاجه كيعطيها ليهم. Finalement, il apprend qu'en fait, elles ont beaucoup de problèmes financiers. في الآخر غادي يسيق الخبر بأنهم غير سعيدات كما قلنا، وعندهم بزاف د المشاكل مالية financier، يعني d'argent. Et il tombe gravement malade. بسببهم غادي يتأثر بزاف. Il sera très touché et il va tomber gravement malade. Rastignac demande à Delphine de venir voir son père mourant، وغادي يوصل به الحالة للموت، وغادي يطلب منهم غاستينياك أنهم يجيو من دلفين تجي تزور باها على فراش الموت. Elle refuse parce qu'il y a un grand bal où elle veut être présente. غترفض، غتقول لي أن كاينة واحد الحفلة كبيرة وهي ضروري خصها تحضر ليها. Le vieil homme mort tout seul sans ses filles. ما غنديروش mort، غادي نديرو est mort. هنا غادي نديرو ou bien غادي نديرو est mort، ولا غادي نديرو meurt. من الأفضل est mort. نزيدو هنايا l'auxiliaire être. Le vieil homme est mort. Le vieil homme est mort. Donc غادي ديرو le vieil homme est mort. توفى بلا accent، بلا majuscule s'il vous plaît. D'accord?
هادي le vieil homme est mort غادي تزيدو l'auxiliaire être ici ça fait est mort توفى مات هنايا est mort tout seul مات بوحدو sans ses filles بلا بناتو mais avec Rastignac et un autre ami وهاد بيونشون دونك غادي يموت فقط مع جوج ديال الناس غاستينياك والصديق ديال غاستينياك اللي هو بيونشون à l'enterrement Rastignac et son ami Bianchon sont présents هاد بيونشون كان كيقرا في لا فاكولتي دو ميديسين كان كيقرا الطب هو اللي كان مقابل مع غاستينياك لو بير غوريو سون بريزون مي با لي دو في دونك في الدفن في لونتيرمون ا لونتيرمون اللي هو الدفن شكون اللي كان حاضر فقط غاستينياك اي سون امي بيونشون مي با لي دو في او سيميتيير دو بير لاشيز دونك لو سيميتيير هو المقبره الاسم ديال ديك المقبره Père Lachaise, Rastignac dit les grands mots très connus à nous deux maintenant. Donc المؤلف ديال هاد الروايه ديال لو بير غوريو اخر جمله فيها هي هذه هي ملي غادي يوقف اوجين دو غاستينياك لان ديك المقبره جات على واحد التله اللي ملي كتطلع فوق منها ملي هذا كتبان لك باريس كامله دونك ملي غادي يدفن Eugène de Rastignac وصاحبو غادي يدفنوا لو بير غوريو Eugène de Rastignac غادي يوقف على راس التله وغتبان ليه باريس كامله قدامه وغادي يقول ليها كيخاطب باريس غيقول ليها انو دو مانتنون يلاه مني ليك دابا يعني كيتحدى باريس والمجتمع الباريزي يعني مني ليك يعني سوف انجح وسوف يعني اصعد يعني كما قلنا الدرجات وسوف اتسلق كيف ما قلنا يعني هذا السلم ديال النبلاء وديال المجتمع الارستقراطي. Voilà donc l'histoire en gros, d'accord? Voilà. Alors maintenant, on va voir les thèmes. Je crois que je vais m'arrêter là, baraka alikum, et on peut reprendre par la suite les thèmes, d'accord? Yalla, salam alaikum wa rahmatullah.